بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم البنات جبت لكم حاجب تاع الفرن، وراح نجرب معاكم ثاني يعني تشوفوا معايا بحاجب تاع الطاجين. لكن هذا المرة حبيت ندير لكم يعني حاجب تاع الفرن، وان شاء الله المرة الجاية راح ندير لكم بالتفصيل محاجب بسكرية تاع الطاجين، يعني بكل خطواتها. المهم البنات يعني تجيكم ما شاء الله ولا أروع، حشو طري وبنين، وتاع الفرن تجيكم ثاني مقرمشين، يجيكم مقرمشين يعني هايلين في مقرمشة وطراوة في نفس الوقت. الحقيقة هذه ثاني ولا ثالث مرة فقط جربتهم، يعني كتجربة الواحد يجرب، والطبخ يعني أذواق وكما تعرفوا وتجارب. المهم إن شاء الله المرة الجاية راح ندير لكم بالتفصيل محاجب يعني تاع الطاجين ولا تاع الطاوة كما نقولوا احنا تاع الطاوة. وهذا كما راكم تشوفوا هذا تاع يعني تاع الفرن كما راكم تشوفوا، يعني جو الله يبارك مورقين طريين في نفس الوقت مقرمشين. كاين بعض الاخوات يدهنوهم بالصفار البيض، انا الحق ما دهنتهمش بصفار البيض، فقط يعني درت لهم شويه زيت من فوق وعلى نار شويه يعني قاويه. وكما راكم تشوفوا هذه هي جاتني. ونمروا للمقادير كما راكم تشوفوا. اول شيء نديروا دقيق ارطب، يعني دقيق ارطب مليح، ونص كيس تقريبا فارينة او دقيق الابيض، وشويه ملح طبعا، ونلمهم بالماء يكون بارد، ودرتهم في ساشي كما راكم تشوفوا وخليتهم يرتاحوا ساعة ولا أكثر. المهم عينك ميزانك تشوفي كيفاش يعني كيفاش يعني يتبدل وجات طرية. عفوا. أما بالنسبة للحشو نحتاج البصل يعني مرحي مليح كمية مليحة، نحتاج راس الحانوت، فلفل أبيض وفلفل حار، نحتاج طماطم مصبرة، ونحتاج شوية صلصة الطماطم تقريبا كأس، قل شوي من كاس صلصة الطماطم. هذه المحاجب على طريقتي تقليدية. نحتاج كزبرة ولا كزبر مرحي، مع فلفل أخضر حار مرحي، وفلفل مرقد ولا فلفل بوفجوخ ولا فلفل بومنقوع اللي عندك. عفوا. المهم يكون مرقد، يعني فلفل مرقد كما يقولوا مخلل، يعني فلفل مخلل. ونحتاج طماطم خضراء يعني تكون مرحية مع شوية شحمة، يعني رحيت كل شي مع بعض، مع تقريبا 3 سنات ثوم يعني بالتقريب. رحيتهم جيدا كما راكم تشوفوا. والآن يعني نمر للطريقة. أول شي جبت البصل، درت شوية زيت وشوية ملح، وحطيت البصل هو الأول، يعني ما نطيبهمش بزاف، غير شوي فقط، يعني هي المحجوبة البسكرية يعني الأصلية. ما يعني ما تطيبش الحقيقة، يعني الحشو ما نطيبوش، لكن يعني أذواق، كل واحد وش حاب يدير. هي الأصلية التقليدية ما تطيبش، لكن يعني بعض مرات نحب نطيب الحشو شوية شوية فقط. هذه هي كما قلت لكم. درت البصل، درت الفلفل أخضر والحار والمرقد ولا بومنقوع ولا بوفجوخ اللي عندكم. المهم يكون فلفل مرقد والكزبرة والكزبر، يعني حطيت كل شيء مع بعض، وراح نحطهم على النار مع شوية ملح كما قلت لكم، يعني حسب الذوق، الملح حسب الذوق كما راكم تشوفوا. ونحطهم على النار غير تذبل شوية البصل، مش بزاف يعني، غير شوية برك، غير شوية تذبل ونحوها من النار كما راكم تشوفوا. هذه البنات تجي حارة محرحرة كما يقولوا. وهنا راني ضفت باقي المكونات كما قلت لكم. الطماطم اللي رحيتها مع شوي شحم، هو الشحمة اختياري، اللي محبش يدير الشحمة ما يديرش، لكن تعطي بنة يعني مليحة وذوق مليح للمحاجب التقليدية. وضفت يعني البهارات ولا التوابل اللي ذكرتهم لكم سابقا، وخلطت كل شيء كما راكم تشوفوا. ومن بعد يعني كما قلت لكم حطيتهم دقائق فقط على النار، ما يخليهمش يعني طيب مليح، غير شويه فقط. وهنا كما راكم تشوفوا جبت العجين تاعي، راكم تشوفوا راهو طري تقريبا. درت له شويه فقط قطرات من الماء كما راكم تشوفوا. لازم يدير لكم هذه الفقاعات
باللي تعرفوا باللي العجينه تاعكم مليحه، وتعجنيه يعني غير شويه فقط، يعني حتى يطرى قليلا، يعني ما يديش مجهود كبير في، يعني ما ياخذش مجهود بزاف، غير شويه فقط. كما راكم تشوفوا حتى يطرى. ما ديروهش طري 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 بزاف، وما ديروهش ماشي كيما تاع الفطير ولا الكسره، ولا يعني تاع الشخشوخه، لا يعني يكون شويه يعني. حاولوا، خاصة تاع الطاجين انا درتو طري شوي لاني راح نحطه في الفرن باش يجيني مورق. يعني اللي حبت ديروا عادي في الطاجين من الاحسن ما ديروش يعني طري بزاف بزاف باش ما يتقطع لهاش، وكما نقولوا من الاحسن كما راكم تشوفوا درت كويرات وخليتهم يرتاحوا جيدا. وهنا كما راكم تشوفوا هذا هو الحشو اللي تحصلت عليه، شوفوا الله يبارك كيفاش شهي، يعني مدوزي كما يقولوا. هذه هي فقط. وبعد ما تحط لي يعني العجين نتاعي، بعد ما طلق روحه يعني خليته يريح شوية فقط. وبعد كما راكم تشوفوا تجيبوا عجينة تحلوها، يعني انا استعملت هذه القصعة، وانتم تقدروا ديروا اي شيء حبيتوه، يعني تحلوها عادي كما موالفين فقط. المهم تجيكم كيما ميني محاجب، مش يعني محاجب كبيرة بزاف، يعني كيما ميني محاجب، لاني راح نحطهم في الفرن، مش كيما تاع الطاجين كيما تاع الفرن راكم تعرفوا. ديري يعني في نفس البلاطو 4 ولا 5 حبات ولا وش قدرتي. المهم البنات هذه هي، نحاولوا نرجعوا نديروا الحشو على شكل مربع، ونحاولوا نحلوها غير بشوي فقط، كما راكم تشوفوا غير شوي بالزيت كما قلت لكم. راح نحلهم من بعد في صينية تاع الفرن كما راكم تشوفوا. يعني شي سهل. راح ندير لكم مرة ثانية. لا هذه اللي شكل دائرة. الحقيقة يعني الزوج الكريم حب ياكل تاع الطاجين، قلت معليش ما نخليها لش في قلبه. المهم انا الحقيقة يعني كنت مقررة باه ندير تاع الفرن فقط، لا يعجبوني الحقيقة. هو حب تاع الطاجين، قلت معليش ندير له، بالرغم يعني العجينة كانت طرية بزاف، لاني ما كنتش حابة ندير تاع الطاجين او الطاوة، قلت معليش نحاول نديرها له. هذه البنات ترقوا الجوانب جيدا كما راكم تشوفوا. ان شاء الله راح ندير لكم محاجب بسكرية بكل الخطوات، يعني على شكل دائرة كما يعني تعرفوا المعتاد. هذه فقط البنات كما راكم شفتوا. وهنا بعد ما حليتهم شوية فقط على شكل مربع، زدت حليتهم شوية، راح ندير لهم شوية كمية من الزيت يعني كما راكم تشوفوا. اللي حب يدهنهم صفر البيض يقدر يدهنهم، شفت بعض الاخوات يدهنهم صفر البيض، لكن انا ما حبيتش نديرو صفر البيض، فقط درت شويه زيت باش يجوا مورقين قليلا، يعني يجوك مورقين. ودرتهم في الفرن على نار شويه يعني عاليه، وخليتهم يعني يطيبوا جيدا. وهنا كما راكم تشوفوا هذه اللي على شكل دائره اللي درتها في الطاوه ولا الطاجين، كيما نقولوا محاجب بسكريه يعني معروفه تكون دائريه كيما راكم تشوفوا. كيما وعدتكم ان شاء الله باذن الله راح ندير لكم كامل الخطوات، يعني فيديو خاص بالمحاجب والشخشوخه البسكريه ان شاء الله. المهم البنات هذه هي المحاجب تاع الزوج الكريم كيفاش خرجوا. هذم هما ما درتلوش الحقه بزاف، 2 ولا 3 فقط. حبيت فقط نوريكم الشكل كيفاش خرجوا. وكما قلت لكم ان شاء الله باذن الله تعالى راح ندير لكم محاجب تاع الطاجين او الطاوة على الطريقة البسكرية الأصيلة يعني التقليدية. هذه هي فقط البنات، ونتمنى ان شاء الله يعجبوكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.